السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد في قناة كونتا براتيك. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا l'initiation في لا كونتابيليتي جينيرال. صافي غادي نشوفوا لا ديفينيسيون اكوا سير لا كونتابيليتي، شنو هو لو رول ديالها وشنو هو لو لوجيسيال اللي ان شاء الله غادي نخدموا عليه. Donc pour la définition, la comptabilité c'est un système d'organisation de l'information financière permettant de saisir, classer, enregistrer des données de base chiffrées et présenter des états qui reflètent une image fidèle du patrimoine, de la situation financière et des résultats de l'entité à la date de clôture. Il permet aussi de représenter les différentes opérations économiques et financières qui se réalisent entre l'entité et ses partenaires et de les traduire dans des états financiers. Pour simplifier, on peut dire que le rôle de la comptabilité est de fournir une image fidèle de la situation financière et des résultats d'une entité. من خلال هذه لا ديفينيسيون شنو هي اهم معلومه اللي خصنا نفهموها وخصنا نعقلوا عليها؟ باللي لا كونتابيليتي هي واحد السيستم ديال تنظيم ديال المعلومه، يعني كتنظم لينا المعلومه من خلال الترتيب ديالها، من خلال التسجيل ديالها وفق واحد المعايير معينه، باش من بعد كتعطينا واحد لي زيتا اللي بيان سور غادي نعرفوهم من بعد. هاد لي زيتا من خلال القراءه ديالهم كتعطينا واحد ليماج ديال الشركه. هذيك ليماج شنو فيها لا سيتوياسيون فينانسيير ديالها، فيها النتيجه ديال هذيك الشركه، واش هي كتربح او لا كتخسر، ومن خلال عاوتاني لا سيتوياسيون فينانسيير كنقدر نعطي واحد الصوره لي بارتنير ديالي. دونك من خلال هاد الخطاطه غادي نحاولوا نفهموا اكثر هاد العلاقه ديال الشركه مع لا كونتابيليتي جينيرال. دونك كيف ما شفنا قبل، لونتيتي عندها علاقه بيان سور مع لي بارتنير ديالها. هاد العلاقه هادي كنحاولوا نجسدوها في لا كونتابيليتي جينيرال من خلال التسجيل ديال مختلف ديال لي زوبيراسيون اللي كيطراو ما بين لونتيتي ولي بارتنير، وعاوتاني الكلاسمون ديال هاد لي زوبيراسيون ولا سيزي ديالهم. دونك من خلال هاد لا كونتابيليتي جينيرال اللي سجلنا فيها ورتبنا فيها كاع هاد المعلومات، علاش كنحصلوا على واحد لي زيتا فينانسي. هاد لي زيتا، هاد لي طابلو، هاد لي شيفر اشنو كيعطيونا واحد ليماج فيدال ديال الشركه. هاد ليماج فيدال كتكون اون تراديكسيون ديال لا سيتوياسيون فينانسيير بيان سور ديالها، كتعطي اون تراديكسيون ديال الريزولطا، واش il c'est un bénéfice ولا une perte، ومن بعد كتعطي لو باتريمون ديال الشركه، يعني اشنو كتملك هاد لا سوسيتي. اكوا سير هاد لا كونتابيليتي جينيرال؟ La comptabilité, à la base, c'est une communication ou tiers en relation à l'entité. Ça veut dire les utilisateurs de la comptabilité هم اللي عندهم علاقة مباشرة مع الشركة باش كتكومونيكي ليهم هذيك المعلومة اللي دوينا عليها من قبل. أول حاجة أو أول ناس أو أول utilisateur c'est l'entité elle-même. بعدا هي الشركة براسها كتبغي تعرف النتيجة ديالها، كتبغي تعرف واش هي غادية في الطريق أنها كتربح أو لا كتخسر، باش تاخد قرارات إكسيتيرا. من بعد كاينين لي زاسوسي، هما الناس اللي مشاركين في هذه الشركة. بيان سور كيخصهم يعرفوا لا سيتوياسيون فينانسيير ديال الشركة والباتريمون ديالها إكسيتيرا. لي زانفيستيسور، الناس اللي بغات تستثمر، كتبغي تعرف هاد الشركة واش مربحة ماشي مربحة، لا سيتوياسيون ديالها واش إلي سوليد أو نو. نزيدوا على هادشي لادمينستراسيون فيسكال، الضريبه. بيان سور باش تخلص ضريبه ضروري كتخص تعرف الاداره العموميه هاد الشركه شحال كتربح باش تقدر تفرض عليها واحد لوطو ديال واحد الضريبه معينه. من بعد كيجي لي كريونسي هما لي كليون ديال الشركه، لي فورنيسور اكسيتيرا. دونك بالاضافه لهاد المعلومات اللي خدينا دابا ديال اشنو هي لا كونتابيليتي جينيرال ولاش كتصلاح وفاش كتستعمل وشكون هما الناس اللي كيهتموا بها، غادي نشوفوا شنو هما هاد لي زيتا فينانسي اللي دوينا عليهم. صافي دير لو دوكيومون كونطابل، شنو هما اهم لي دوكيومون كونطابل اللي كتقدر تخدم بهم على مرور الحياه ديالك ككونطابل. اول حاجه هو لو جورنال راه هو واحد السجل اللي كتسجل فيه جميع لي زوبيراسيون اللي كدير الشركه طبيعه الحال بشكل يومي كل نهار. يعني اي اوبيراسيون كتقوم بها الشركه كتسجلها في هذاك لو جورنال. بيان سور كتسجلها عن طريق واحد ليكريتور كونطابل اللي كيكونوا فيها واحد لي كونط. هادشي ان شاء الله غنشوفوه من بعد بالتفصيل. من بعد كيجي لو غران ليفر.
لو غران ليفر هو اللي كيجمع هذيك لي زوبيراسيون اللي تسجلوا في هذاك الجورنال في كل كونت، كيدير لا سوم ديال لي كونت، لا سوم ديالهم، اولا بمعنى اصح لو سولد دو شاك كونت. يعني كل كونت كتلقى فيه دائما المبدا ديال ديبي كريدي، من بعد كيعطيك واحد لو سولد. دونك هذاك لو سولد هو اللي كيمشي كيبان في لا بالانس اللي كتعطي لو سولد دو شاك كونت. بيان سور كاينين لي كونت اللي كيكونوا سولداو ولا فيهم زيرو، وكاينين دي كونت اخرين اللي كيبقاو فيهم لي سولد. هادوك لي كونت اللي فيهم لي سولد ديالهم هما اللي كيبانوا من خلال لا بالانس اللي كتحول باش كتولي تعطينا هادوك لي زيتا فينانسيي اللي هو البيلون، اللي هو سي بي سي لو كونت دو ريزولتا، ومن بعد لي زيتا دي انفورماسيون كومبليمونتير. بيان سور هادشي غادي نشوفوه بالتفصيل، وغادي نشوفوا كل دوكيمون كونطابل من هادو كيفاش كيتخدم، كيفاش غادي نقدر نعطي المعلومه من خلاله، وشنو ممكن نقرا من خلال هاد لو دوكيمون. دونك هاد لي دوكيمون اللي شفنا وهاد المسائل اللي شفنا كاملين بيان سور كيخضعوا لواحد لورغانيزاسيون اللي كتادوبتيها الشركه. يعني تقدر تمشي في ان سيستيم كلاسيك اللي كان شحال هادي، اللي فيه ان غران ليفر واحد، فيه ان جورنال واحد، وفيه اون بالانس وحده، وتقدر دير واحد لو سيستيم كي سونتراليزاتور. سا فو دير كيكونوا فيه بليزيور جورنو، بليزيور غران ليفر اي بليزيور بالانس. وتقدر بيان سور تخدم بالطريقه اللي هي ولات تقريبا لا كازي توتاليتي ديال الشركات كيخدموا بها، سي لو سيستيم انفورماتيزي. بيان سور il existe beaucoup de logiciels اللي كيتخدم عليهم لا كونطابيليتي، مي حنايا ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا على لو لوجيسيال سيج 1000. لو لوجيسيال سيج هو واحد لوجيسيال اللي كيدير لا جيستيون فينانسيير اي دو كونطابيليتي. بيان سور il est très connu au niveau du Maroc et au niveau mondial. دونك هذاك الشيء علاش غادي نحاولوا نخدموا عليه، بيسكو البرينسيپ ديالو فاسيل و او ميم طون راه ما كيختلفش بزاف على لي لوجيسيال الاخرين اللي كاينين اللي كيتخدم بهم. يعني راه تقريبا نفس الطريقه، نفس البرينسيپ. ان شاء الله غادي نحاولوا او ميم طون وحنا كنفهموا كل دوكيمون كونطابل، وحنا كنفهموا كل جزء في لا كونطابيليتي، كنشوفوا التقديم ديالو اولا التطبيق ديالو على اللوجيسيال، باش ان شاء الله نمشيو بخطوه بخطوه وحنايا كنديروا لا سيزي ديال لي زانفورماسيون سور لو لوجيسيال. نتمنى ان هذا الفيديو يكون فادكم. ان شاء الله في الفيديو اللي جاي غادي نبداو بالفقره الاولى اللي هي لو جورنال. غنشوفوا طبعا طريقه تقليديه او الطريقه النظريه ديالو، وبيان سور غنشوفوا التطبيق على لو لوجيسيال سيج. شكرا لكم على التتبع ديالكم، والى الفيديو المقبل ان شاء الله.